قوليه، شحال عندك من عام؟ دابا اولا. دابا انا بين 24 26. واخا، كتعرفي شي واحد؟ Mais كنت كنعرفو في الصغر و déjà عتقبني، والمشكلة صيفطتو للحبس ياك، وتزوج. وشي حد وهو واحد ملي خرج اخر؟ تزوجت بواحد اخر. دابا بلاتي، انت وسكنت كنتي مزيان. مصاحبه مع شي واحد وانت قاصر، ياك؟ اه، كنت مصاحبه معاه وانا عندي 16 عام. هو شحال كان عنده؟ هو كان عنده 22 عام ديك الساعه، كان كان majeur وانا mineure، عرفتي كنترعد. لا. والله. بشوية عليك، بشوية عليك، انا كيعجبوني القصص. المهم خدا لك الشرف ديالك، ياك؟ اييه، وبخاطري زعما، ماشي زعما بخاطري، ما دخلتي انا اللي الحبس، هذا هو بغيت. القانون. دابا حيتاش ملي قلت ليه جي لدارنا وهذا الشيء هذا كامل ما بغاش، وملي تقدمنا عند الوكيل نكرني، قال لهم لا ماشي انا. صافي، وانا صيفطو للحبس، ضرب فيها 4 سنين. و déjà فاش كنت انا وياه كنا مصاحبين وداك الشيء، كنا زعما كنتصور نصيحة تصاور. للدراري، فوتوا عليكم القاصرات، شتي؟ اه والله. دابا هي راك دابا انت كانت عندك 16 ولكن انت كنتي باغا، واخا mineure كنتي باغا. كنت باغا حيت كان كيقول لي غنتزوج بيك وانا غنديك وما كاينش اللي غادي يديك من غيري، فهمتي؟ داك العقل ديال الصغر انا كنت تايقه فيه. عقل ديال الصغر. وصافي. ولكن الكوا كيتعرفوا ماشي مع. المهم بصح عندك الصح والله، راه déjà كنتسنت اللايفات ديالك كاع اللي كتقولي كنوقفوا عليه. واخا، شحال د الوقت من وراها؟ كوالا، بلاتي نسالي مع هاد البنت ونعيط لك انا كاع هنايا. بلاتي بلاتي، كوالا، كتبي لي ال compte ديالك هنا، شنو هو ال compte ديالك؟ ايوا كملي، شحال داز د الوقت من مورا ما كملتي مع هاد السيد وصيفطيه للحبس؟ شحال د الوقت وتزوجتي؟ تزوجت في الباك ديالي، دازت 3 سنين. والعريس كان عارف القصة ديالك مع الاخر؟ لا، العريس كيجينا من la famille، ديك ريحه اللحمة في الشاقور، فهمتي؟ فراسو كيجي ولا البابا. فراسوش؟ لا، درت خيط بكاره في الرباط، المهم. الدراري مزيانه فيكم كاملين، هذا ما سمع، لا ولكن انا اللي وقفت معايا. ماشي صافي. المهم ماما هي اللي وقفت معايا، خوتي الدراري ما فراسهم حتى شي حاجه، المهم تزوجت. الحبس وداك الشيء، خوتي. وصلنا للحبس، وصلنا لكل شيء، وماما اللي وقفت معايا وخوتي، عندي ثلاثة تاع الدراري وخوتي ما تقول الخبر لحتى شي حاجه. المهم الا سولوك واش تي، قولوا لهم سبحان الله غير الاصوات. لا، ماشي انا، ماشي انا، لا لا، شكون هي مايا؟ كاع ما تنعرفها. دابا القانون، واخا تكون هي باغا عندها، واخا تكون عندها 17، واخا تكون 18 قل يومين، قانونيا سميتها قاصر، غيضرب الحبس. حيت انا فاش كنبكي عند الوكيل. و 18 قل النهار سميتها قاصر، ضرب فيها الحبس. donc الدراري فوتوا عليكم القاصرات، ومني تقول لك لا انا ماشي قاصره، قول لها تعطيك la carte. الدراري جمعوا راسكم، la carte، ما تبقوش تحشموا، وريني la carte. وهذه طرات غير مؤخرا، شكون كان عاودها ليا؟ شي واحد من الدراري يمكن ديال تيك توك عاودوها ليا، ديال غير مؤخرا خارجه معاه البنت، واش شي دراري عاودوها ليا، المهم شي واحد عاودها ليا، خارجه معاه الدري، عاد قالوا لي في الزنقة هذيك راه يلاه عندها شي 14 ولا 15 وقالت لي انا عندي 19. زيدي كملي. المهم تزوجت، درت العرس، كل شيء دازت الليلة بخير، خرجوا السروال بخير، كل شيء هو هذاك. نتوما باقيين كتخرجوا السروال؟ اه، خرجوا السروال، عائلته كيموتوا على الدم، كيديروا ليا في الطباق والدقيقيه والفلوس. هكا. سمعي. في قراره. واحد الحالة سكتي، وانا حشمت حشمت وخوتي فرحانين. سمعي، خونا خرج صافي، خرج من الحبس، وانا ديك الساعة مزوجه، وانا راه كنت بعيدة على وجده بزاف. ايوا زيدي. بعيدة واحد ما البعد. ما تقوليش les détails. المهم بعيده، خونا خرج من الحبس ومشى تيقلب عليا وعرفني بمن تزوجت، وجات المدينة اللي انا فيها وصيفط لراجلي التصاور، ودابا التصاور اللي كنت كنتصور ولا انا حسيت وياه. بك كنتي شرموله كديري معاه التصاور ديال هذيك ها؟ ولا تصور عريانه، لا تصور في البيت اصاحبتي، عرفتي واحد التصاور باينة ماشي، راه باينة ماشي بنت. صيفط لهم راجلي، جا عندي قال لي شنو هاد الشيء؟ قلت ليه لا وراه ما كانت حتى شي حاجة وانت اللي خرجتي السروال وهاد الشيء كامل. هو ضرب لي الطر والبندير في العائله، عشان راجلك؟ الطر والبندير، قالها راجلي، قالها لماما، قالها لخوتي، قالها لكلشي، شوهني واحد الشوهه. ودابا راجلي اللي كنت الحبس اللي شراها لك. لا، وفين نوصلوا صاحبتي؟ فين نوصلوا؟ صافي، فاش ماشي اول مرة فاش نسمع شي راجلي حاجة هكا، ماشي اول مرة نسمع شي حاجة هكا. فاش صيفط ليه التصاور، راجلي مشى تيقولها لدارنا، ماما بقات تتغوت، حيحات، بقات قالت لي انت هي اللي قحبه، انت اللي متصورة معاه هكا، قالت لي حنا ربيناه وها هو خرج وشوفي شنو دار لك. صافي، انا وراجلي وقفنا على الطلاق. ودابا انا علاش تزوجت به اصلا؟ حيت هو كاين في الطاليان. كنتي باغا قال لي الاوراق وداك الشيء وغادي يديني، تزوجت على طمع. قال لك الطمع تيغلب عليه نيتك الكذاب. مقوده وضحك عليه من الاول، ما غيتسخرش لك في هادشي. ما صدقاتش ليا، صافي طلقت. سيري شري contrat ديال الفريز ولا ديال البنان وسيري. المهم وحق الله، المهم طلقت انا وياه، رجعت لوجده، رجعت لوجده. لا العنوان والله يمك تقول لي ما مسحي ال live. لا ما تمسحيش ال live، صافي ما عندي ما ندير، ما عندي بهم غرض صافي. لا دابا صافي خويت، دابا حاليا دابا خويت وجده، خويت كلشي، والخونه باقي تابعني ليومنا هذا، وقف لي في طريقي في كلشي اللي كنعرفو. كيفاش تمشي لمراكش، خاصك تمشي لطنجه. ومشيت لكازا، مشيت لكازا تبعني لكازا، مشيت للرباط تبعني للرباط. كيتبعك داير لك GPS؟ لا دابا هو كيدوي مع شي وحده من la famille ديالي، انا مازال ما عرفتهاش شكون هي اليومنا هذا. اذا خاصك ما تبقيش مثلا دابا انت تكوني غادا لمراكش، ملي تدوي مع دارك تقول لهم انا غادا. كتقولها ليهم ماما. دابا هذا هو المشكل اللي عندي، هو باقي تابعني في حياتي. ولكن البلاصة اللي كنمشي ليها حياتك انت اللي عاطياه، انت اللي عاطيه السلك باش شاد معاك الستون. ما كنهضرش معاه، ما كنهضر معاه لا في تليفون ولا شي حاجة. واخا دابا الا انت ما قلتيش للعائلة ديالك شنو هو programme ك، منين غادي؟ لا ما يمكنش، كتمشي معايا ماما، كتمشي معايا بحال دابا مثلا ملي كنت غادا لكازا سكنت في المعاريف، جات معايا ماما هي اللي كرات ليا. لقات les Oliviers، الموبل هذاك اللي حدا ماكدو طابق 6. لا حيت ما بقيتش تما، داكشي علاش كنعطي التفاصيل، حيت ما بقيتش دابا تما. كتمشي معايا ماما هي اللي كتهضر مع المراة اللي غنكري ليا، اللي كنكري عندها. فهمتيني؟ ماما عارفاني فين كنمشي، وماما كتبقى كتقول للبنات خالاتي وداكشي، والهضره كتبقى كدور، هو تيعرف. شي طوبة كتوصل الهضرة. انا بغيت نعرف غير شكون هي هادي، عشان خارج ليا في حياتي قسما بالله. خدمت في واحد الصالون في الرباط، جا شوهني. الصالون سميتو هاربوري. راسك كنت غادي ندخل نخدم في واحد ال site وانا نحشم. كنت غادي ندخل نخدم. تخدمي ديري؟ لا عرفتي ولا ما عرفتيش؟ عرفتو. انت كتقلبي على الحبس، ما عرفتش علاش شميتها. علاش؟ على ما عاودتش لك، ولاو البوليس كيلقاو هاد الخليات هادو ديال، حيت دابا انت باش تدخلي لدوك les sites ديما كيخصك القواده اللي سميتو حكا سميتو هادشي فيه السماسريه، وديما كيشدوا السماسريه. لا انا كنت غادي تدخلني صاحبتي حتى déjà هي خدامه تما. هادشي واش جمعت العاقه، جمعت الفلوس، شحال وانا خدامه ما جمعت حتى درهم. ايوا خدمي وبداي تجمعي يدك. انت كتقلبي في راسك، انت كتشميت ريحه، عرفتي طريقك مشوكه. لا دايرة عقلي وحق الله. لا ما عندك العقل. اوهو لا راه هو اللي خرج ليا في حياتي، انا والله ما كندير شي حاجة خايبة. راسك لحياتك، عندك عقلية قحبانيه.